بعرف انه مكركب بس مش قادر انطر لإلكن قد انا مبسوط وقد صعب كفنان سوري انه يكون عم يتعامل مع براندات وشركات على مستوى العالم كلياته، وما بتتخيلوا قديش هذا الشيء صعب لانه مش صاير من قبل. دايما عم تعمل انت اول خطوة، دائما رح تكون الاصعب. فكنت دائما اسمع انه قد ايه يعني اول ما جيت على مجال الفن انه الفن السوري صعب يصير brand او يتعامل مع براندات. فانا ممنون لدعمكم لانه عملناها وعم نعملها، وهي مش اول مرة، صرت عاملها عدة مرات. وقديش عم نقدر نحقق عبور من niche جدا محلي لمكان يكاد ان يكون عالمي بكتير ارهاق وكتير تعب وكتير تفكير. فانا بدي اقول شكرا لدعمكم وانه انتو اللي وصلتوني لهون، ويا رب يكون هذا اللي.